ده بيتباع دول، لكن جملته دول. نفتح البوكس. في ناس كتيرة بتكسب منه آلاف كل يوم، وتعالى اوريكم هو بيبيعوه بكام. فعلى سبيل المثال المنتج ده هو ده، بذمتك مش هو بيتباع على امازون باكتر من 1300 جنيه، وهو بيتباع على جوميا ب 399 بدلا من 870 جنيه، لكن على جبنالك دوت كوم بيتباع ب 350 جنيه. وعلى فكرة انت ممكن تشتريه من نون وب 210 جنيه بس. استنى شويه هجربه لك. فانا ممكن اشتري دوت من نون وابيعه على بقيه المنصات، بس احنا لسه ما وصلناش للجمله. فانت عندك سكتين. اول سكه ان انت تبيع المنتج دوت على المنصات المشهوره زي امازون وجوميا، وتاني سكه ان انت تبيعه بطريقه الدروب شيبينج. تعال اقول لك تفاصيل كل واحده منهم، وكمل لاخر الفيديو عشان تعرف ده بيتباع جملته بكام. افترض ان انت عايز تبيع المنتج دوت بطريقه الدروب شيبينج. ببساطه ان انت تسوق المنتج من غير ما تشتريه، يعني ما تحطش فلوسك ببضاعه، هتحط فلوسك بس في الاعلانات. تعال اوريك ازاي. ممكن عن طريق موقع تجار دوت نت تلاقي المنتج دوت عند افيلييت سمارت، وهتلاقيه ب 220 جنيه. فلما يجي لك اوردر كل اللي عليك تعمله ان انت تحط هنا اهوت البيانات بتاعه العميل، اسمه ورقم تليفونه وعنوانه، وهم هيوصلوا المنتج يستلموا فلوسك ويدوك الارباح في الاخر. فانت في الاول بتحط اليو اس بي وتشحن البتاع ديت، بعد كده بتقفلها وتروح مشغل. والله هقول لك سعر جملته، اصبر بس. فلو عايز تبيع على امازون او على جوميا او على نون، فتقدر تشترك في السبوبة سوا عالم التجارة الالكترونية الموسم الثاني. هتلاقي هنا هو 3 شباتر بيتكلموا عن الموضوع ده. المنتج ده موجود في شركة الجوهرة عشان نتأكد ان هو نفس المنتج. عدد الكرتونة فيها 60 قطعة والسعر 130 جنيه، وكل ده قبل الفصال. تشتري الكمية بتاعتك تحطها في امازون وجوميا، تخليهم يعملوا هم كل حاجة، وفي الاخر تلاقي الارباح عندك. او ان انت تلاقي بقى الجملة بتاعتك. ارخص مكان لقيته فيه هو عند معرض ست البنات موجود في النزهة اهو. دي صور المنتج اهو زي ما انت شايف، ثمنه 119 جنيه. كوبايات تعمل كل حاجة، يقلب بقى ويظبط ويعمل فوم ويتدلع.